بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده بقى فيديو مختلف شوية. هننضف مع بعض المكنسة الكهربائية. كل قطعة فيها لازم تغسليها او تنضفيها كل شهر مرة، او كل ما تلاقيها متسخة معاكي فتغسليها وتنضفيها، لانها ده بيأثر على نظافة الشفط، يعني قوة الشفط والكلام ده كله. فهنشيل بقى القطع اللي جوه زي ما انتم شايفين، وشيلنا الكيس وزي ما انتم شايفين متبهدله، بمعنى متبهدله. لاني بقى لي فتره مش مهتميه بيها صراحه. بتاعتي دي اسمها يونيفرسال 2000 واط، زي ما انتم شايفين دي متجوزه بيها. لو ما كنتش محافظه عليها وكل فتره بنضفها كانت زمانها بايظه من زمان يعني. فشلت كده الفلاتر بتاعتها، هغسلها معاكم والخرطوم، وهننضفها ونخليها زي الفل. نغسل بقى كده الفلاتر بالفرشة دي، جميلة جدا وبتطلع كل حاجة اهو. وهنسيب الحاجة كده تتصفى على جنب لحد ما ننضفها هي ذات يعني نفسها. وهنغسل الكيس مع بعض ونسيبه برضو ينشف، و اي حاجة بقى كده نغسلها اهو. دي الفلاتر بقى كلها اللي جوه. اغسل بقى كده بالفرشة دي، اسلم حاجة ليها الفرشة، لان طبعا زي ما انتوا شايفين فيها حاجات صغيرة جدا ايدك مش هتوصل لها، فالفرشة دي احسن حاجة تستخدميها. الحاجات دي برضو غسلتها كده وخليتها زي الفل، وهسيبها تتصفى في جنب. وبعد كده هنشرها عشان تنشف طبعا من المية دي، بس بعد ما ننضفها. والخرطوم كمان هنغسله كويس اهو، وندخل المية جواه كده، لان لو في اي تراب هتطلع من الخرطوم. طبعا كل ما الخرطوم والحاجة دي بتبقى نظيفة بتخلي قوة الشفط جميلة جدا. وفعلا بحب قوي اول كنسة بالمكنسة بعد ما اغسلها كده بتشفط بقى كل حاجة، لدرجة السجادة بتلزق في الكفة بتاعت المكنسة من كتر قوة الشفط بتاعتها. نيجي بقى هنا للمكنسة ذات نفسها. معايا هنا بخاخ فيها خل كده ونقطتين بريل بتاع المواعين، وكمان جنرال هو اللي بيدي التلميعة الحلوة دي، بفوطة كده. وهبدأ ألمع، وأي حاجة طلعيها بالفوطة. طبعا الأماكن دي مزنوقة جدا، يعني واحدة واحدة كده وانتي بتنضفي وتطلعي بقى كل الحاجات دي بالراحة. نضفيها بقى كده وخليها زي الفل من جوه ومن بره عشان تبقى ريحتها حلوة جدا. و بفوطة بقى كده ناشفة تبدأي تلمعيه وتمسحيه بقى مطرح المية، وتخليها زي الفل كده من جوه ومن بره. وبعد كده تحط حاجتها تاني. انا بصراحة خليتها يوم لحد ما نشفت، اللي هو الكيس والفلاتر اللي انا كنت غسلاها اهو. لمعيها بقى كده من بره وخليها زي الفل بفوطة كده ناشفة، تنشفي كل حاجة اهو مطرح ما لمعنا. كل ما ايدك تبقى في حاجتك بتبقى نظيفة كده وجميلة ومش بتبوظ بسرعة صراحة. يعني المكنسة دي بقى لها 12 سنة عندي، فزي يعني ما فيهاش حاجة مكسورة ولا حاجة متبهدلة صراحة، زي الفل اهي. خليتها زي الفل ومن بره ومن جوه كده زي ما انتوا شايفين. مم. هركب بقى الفلتر اللي ورا ده، والمكان ده اللي هو زي السفنج ده ساعات برش عليه معطر عشان كل ما المكنسة تكون شغالة بتدي ريحة جميلة جدا اهو. وفعلا انا عملت كده، بس برا الفيديو دي كنت هركبها غلط اهي كده بالعكس. ركبناها كده و كل حاجة رجعناها مكانها اهو. زي ما قلتلك ايدك تبقى في حاجتك على طول. زي ما انتوا عارفين الحاجات غالية دلوقتي، فلازم تحافظي على حاجتك. هنا برضو الكفة كده خلعتها وهغسلها وهطلع اي حاجة
شعر او اي اتربة من جوه عشان تبقى حلوة ونظيفة اهو. تبقي كل حاجة زي الفل. وهنا برضو غسلت فضيت الكيس بتاعها طبعا، في كيس كده فضيته وربطته ورميته لان بيبقى كله تراب. وجبت كده البولة دي فيها المية كده، وبدأت انزل الحاجات اللي فيها كده بالراحة، ونزلت كل الخيوط والحاجات والشعر والحاجات دي كلها، وهبدأ اغسلها زي ما انتم شايفين كده، وهحطها على المنشر لحد ما تنشف وتبقى زي الفل. وبعد كده هركبها تاني هنا بعد ما نشفت اهو، هنركبها كده وهتبقى معانا المكنسة بتاعتنا زي الفل، نظافة وريحة وكله زي الفل. طبعا دي ايدي ورجلي في البيت، فلازم تحافظي عليها وتنضفيها دايما علشان تديكي نتيجة مرضية. رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.